معانا الانتريه ده من الموديلات اللي عامله قلبان الفتره دي. ده سعره عندنا هنقوله ان شاء الله في الفيديو ده علشان خاطر تبقى الناس عارفه الاسعار المعقوله للمنتجات دي كام. دي القماشه الفوطه، دي القماشه الاصليه التقيله بتاعت الانتريه ده اهو. تعالى كده هات لي الكنبه من الظهر كده بسرعه. ده يا جماعه شكل الظهر بتاع الكنبه. ده الخشب الزان بتاعنا هنا اهو. ظهر الكنبه عامل زي وشها بالظبط اهو. تعالى كده، تعالى سريعا. ده شكل الكرسي. ده اخواتنا بيبيعوه ب 45000 جنيه، وان شاء الله هقول لكم سعره عندنا كام. وانا عارف ان في ناس كتير ممكن اصلا ما تصدقش الاسعار دي اهو. ده شكل الكرسي بتاعنا من تحت اهو. شكل الظهر بتاع الكرسي من ورا هنا اهو. طبعا سفنج القواعد بتاعتنا هنا كثافه 33 فعلي ضمن الانتريه ده 10 سنين. ده اعلى ماتيريال من الانتريه ده على مستوى مصر كلها. سعره عندنا كام؟ 28500 جنيه على اعلى ماتيريال موجود في مصر. طيب الناس اللي بتبيع ب 45 والناس اللي بتبيع ب 35 وب 38 وب 42 دي كلها اسعار مبالغ فيها، ودي كلها فروقات في الاسعار. علشان كده احنا بنقول اللي اشترى الموديلات دي ما يتفرجش على فنون الاساس عشان هيتضايق، لان في فروقات كبيره جدا في الاسعار. تابعوا الصفحه دي ان شاء الله، هنعرض كل الشغل بالاسعار. سلام.